اهلا بيكم حبايبي حبايب قناة توفير وإعادة تدوير. عيد سعيد عليكم جميعا حبايبي واصدقائي واخواتي. عيد سعيد عليكم كل متابعيني، وانا بعتذر عن عدم نزول فيديوهات. والله كنت محضرة فيديوهات كتير جدا جدا، ولكن كان عندي ظروف صحية قاسية شوية. الحمد لله، ربنا كرمني. الحمد لله على كل الأحوال. اللهم تقبل مننا صيامنا وتقبل مننا قيامنا يا رب العالمين. عام سعيد عليكم جميعا يا رب، وعام سعيد على كل القنوات بلا استثناء، مش عايزة أذكر حد وأنسى حد. بوجه التحية لكل أصدقائي وكل حبايبي وكل القنوات، وبوجه التحية لكل المتابعين، كل من بيشوف قناتي. عيد سعيد مبارك عليكم يا رب، عيد فطر سعيد عليكم جميعا. وبوجه التحية لكل أصحابي وأصدقائي وأصحاب العمل وجيراني اللي وحشوني جدا. بوجه التحية لكل أصدقاء العمل اللي نفسي أشوفهم إن شاء الله، وعن قريب بإذن الله يجمعنا بيهم وقت طيب بإذن الله. عام سعيد لكل إخواتي، ويا رب يديمهم عليا نعمة في حياتي وما يحرمنيش منهم أبدا. عام سعيد عليكم جميعا يا إخواتي، وعام سعيد على كل أصدقائي، وعام سعيد على كل محبيني. أتمنى ليكم أيام جميلة، ويا رب عيد فطر سعيد تقضوا أيامه في كل خير وسعادة وحب. وإن شاء الله على وعد مني بلقاءاتنا الممتازة ولقاءاتنا المعروفة في إعادة التدوير والأفكار الحلوة. والله العظيم كنت محضرة لكم كل حاجة، محضرة طريقة كحك، محضرة طريقة بسكوت، محضرة حاجات كتير وأقنعة، ومحضرة فيديوهات في منتهى الجمال، ولكن بس ظروف الصحية. أحمد الله إني أنا رجعت أتكلم والحمد لله بقيت كويسة. أحمد ربنا، وكل عام وأنتم بخير. وإن شاء الله على وعد مني بلقاءات حلوة وأفكار هتستفيدوا منها كتير. بتمنى لكم أيام سعيدة، وإلى اللقاء في فيديوهاتنا المعتادة. كل سنة وأنتم طيبين.